اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اقعدوا اقعدوا. اهلا وسهلا، اقعدوا. كيفكم؟ كيفكم؟ اقول لك شنو، شو رابطين فيه شو يعني الجماعه؟ على كيفك حبيبي، لا يسمعون الجماعة، عيب. اعرفكم على المدام. ما شاء الله، تؤبريني، تمشين على ابري بكعب عالي. لو هيك الاختيار لو بلا. استشين يمكن رحت زايد. استشن بعد قلبي اخاتي. شلونك حبيبتي؟ تمام، بخير بعد روحي. ليك شو بدي اقول لك؟ قول عيني قول. هيدا الازقه والحارات تبعكم فيها مطبات اكثر من الشارع، هيك بتمشي السياره طبا طب طبا طب طبا طب. هاي المطبات اهل المنطقه يسووها، كل واحد يسوي له قبر قدام بيته حتى جهال يلعبون براحتهم بالشارع. واو، عندكم بسينه تشبه بسينتنا. شنو؟ يعني عندكم بزونة تشبه بزونتنا. ما قلتولي بسناك بسينا. شو هيدا عم بيصير؟ الكهرباء عم تنقطع. لا، الكهرباء ما عاد تنقطع، بس سمسومي ياخذ سيلفي. يا عيني، اخذت صوره حتى تبقى للذكرى. بالعكس، الكهرباء عندنا كلش خوش وحيل زين اصلا. شلون كلش خوش وحيل زين؟ كلش خوش حتى تقدرين تقضين كل شغلك على الوطني، اما حيل زين هاي راد لها وقفه. الوطنيه من 8 بالشهر ل 28 يطفوها، ليش؟ حتى ندفع اجور المولده. حبيبي، انت اختصرت وضع الكهرباء الوطني والمولدة بخوش وحيل زين. ايش اسوي؟ مو جبرتني احكيها. اي اخ منك يا لساني.